زي ما حضراتكم شايفين اهو. هفك لو هربط مثلا اهو مسمار زي ده كمان اهو، هفك هربط. اهلا وسهلا متابعين المختص على اليوتيوب وعلى الفيسبوك. المفك مفيش صنايعي او اسطى نجار كهربائي ميكانيكي حداد يستغنى عن المفك، كمان مفيش بيت يستغنى عن المفك. ومش بس مفك واحد، عدة انواع من المفكات. انا النهارده معايا مفك جميل جدا ومتعدد الاستخدامات ومتعدد الاغراض، هنشوفه معاكم بعد الفاصل. هل هذه المرة الأولى لك في بانجو؟ نقوم بإعداد هدايا مجانية حصرية وبدل $2 للمستخدمين الجدد. لا تنتظر، احصل على هديتك الآن. قم بتنزيل التطبيق وابدأ بالتسوق. ده المفك بتاعنا، ده مفك كهربائي زي ما حضراتكم شايفين حجمه. مفك قابل للتعديل بثلاث اتجاهات، ممكن كده وممكن كده وممكن كده. المفك بيجي معاه مجموعة من المفكات او من اللجم، حوالي 32 قطعة متعددة، صليبة وعادي ونجمة ومثلث وكله. كمان بتيجي معاه الوصلة ديت، وصلة التطويل دي اللي احنا شايفينها، الوصلة المرنة، وهنشوف طريقة عملها بعد شوية. المفك بقوة 4 نيوتن في المتر، عزم دوران 4 نيوتن في المتر. في منه أحجام وفي منه قدرات، لكن أنا ده اللي شايفه مناسب ليا والشغل يعني كويس جدا. المفك بيجي بست ست سرعات أو ست قدرات مختلفة بتحكم فيها من هنا. المفك فيه كشاف من الأمام وفيه كشاف من الخلف. المفك ممكن تعديله لكذا زاوية بالضغط على الزر ده كده، بالزر ده وافتح بيبقى معاه بالشكل ده، كده بيبقى بالشكل ده، كده بيبقى بالشكل ده لو انا شغال في حاجة كده افقية مثلا. المفك بيشتغل ببطارية ليثيوم ايون، البطارية مدمجة من الداخل، وبتيجي معاه الوصلة الشحن دي، وصلة يو اس بي، يتشحن من اي شاحن موبايل عادي جدا، مفيش اي مشكلة فيه. البطارية بتاعته قوية وبتعيش، مناسب للاستخدامات المتعددة اليومية، مناسب لشغل كفني تبريد وتكييف، مناسب لكهرباء السيارات، مناسب للنجار، مناسب لجميع الأعمال اليومية. حتى أنا في العربية دايما بخليه في العربية معايا للطوارئ. المفك قوي مش ضعيف، على قد حجمه. هو الميزة اللي فيه انه حجمه صغير ولكن هو قوي جدا. تعالوا نشوف كده بعض الاستخدامات للمفك ده. يلا نستعرض مع بعض ونشوف جزء او بعض من استخدامات المفك ده، ونشوف القوة بتاعته. دي قطعة من الخشب مصمت، ومعروف انه اصعب حاجة ان انا اربط مسمار في الخشب المصمت. تعالوا كده نشوف. ادي المفك، وادي اللجمة اللي انا اخترتها مناسبة للمسمار. بعدل المفك كده وبشوف هل هيقدر يربط معاه المسمار في قطعة الخشب المصمطة ولا لا. اختار المكان ده مثلا، اعمله في اتجاه الربط. شايفين؟ اجي افك كمان، اغير اتجاهه عشان افك. ده كان يعني جزء من استعراض القوة للمفك ده. هنشوف كمان استخدام تاني كمان من ضمن الاستخدامات المهمة والمفيدة للمفك ده، الوصلة الطويلة دي المرنة اللي قابلة للثاني. يعني ممكن اتنيها كده كده اهو واستخدمها، ممكن امسك المفك كده، ولو حاجة افقية كده او رأسية كده ممكن اهو استخدمها. هشوف كده نموذج للحاجة المزنوقة. عندي انا المسمار ده مثلا مزنوق شوية اهو، هستخدم الوصلة كده المرنة ديت اهي زي ما حضراتكم شايفين اهو. هفك لو هربط مثلا اهو مسمار زي ده كمان اهو، هفك هربط
مسمار زي ده كمان اهو، هفك هربط. المفك مذهل وكويس خالص، ومناسب جدا لشغلي انا كفني تبريد وتكييف، ومناسب لشغل المنزل. ولكن في اكبر منه، في يعني ده 4 نيوتن، هتلاقي فيه 10 نيوتن، هتلاقي فيه 15 نيوتن. كل ما زاد العزم بتاعه كل ما زادت القوة بتاعته. كمان انت لو حابب تشتري المفك ده حضرتك من مصر، وحابب تشتري المفك ده ومش عارف تتواصل مع موقع بنجود، اكتب لي في التعليقات، تابعني على الواتساب، وانا ان شاء الله هشتري لك المفك وابعته لك لغاية عندك، وهيجي لك المندوب وهتستلم منه المفك وهتسلمه الفلوس لو انت عاجبك المفك. كمان انا ممكن اجيب له لجم، في اطقم لجم بتتباع، لجمة 6 و8 و10. لو في عندي صواميل عايز تتفك، عايز حاجة، برضو اللجم بتركب هنا في نفس المكان ده، في وصلة تطويل زي كده بتيجي معاه برضو، دي وصلة تطويل اهي، تركب فيه هنا، وبركب فيها الحاجة اللي انا عايزها برضو. كمان اهم مميزه الكشاف الامامي ده، ان انا احيانا لو مكان مش شايف فيه كويس فممكن بعمل كده مثلا، بقدر اشوف الحاجة اللي انا عايز افكها وعايز اربطها. مرة تانية بكرر، خدمة لمتابعين القناة، لو حد عايز يشتري المفك ده ومش عارف يتواصل مع الموقع او ما عندوش فيزا يدفع بيها للموقع، انا مستعد ان انا اساعده واشتريه له وابعته له لحد عنده، بحيث يكون مقيم في مصر. يعني في مصر انا اقدر اشتريه لك وابعته لك، خارج مصر هتشتري حضرتك بنفسك من موقع بنجود، اللي هسيب لك الرابط بتاعه في الوصف اسفل الفيديو، وهسيب لك رابط المنتج ده برضه في الوصف اسفل الفيديو علشان تاخد كوبون خصم. دي كانت كل حلقة النهاردة، ان شاء الله تكون عجبتكم. اشكركم على المتابعة، متنسوش الاشتراك في قناة المختص ومتابعة صفحة المختص على الفيسبوك، وشكرا.